عسلامة عسلامة. اليوم أكلتنا كما تشوفوا مدرب البدنجان، معناها مرقة بدنجان عملتها باللحم البقري. تجيب البقري وتجيب العلوش، احنا ما نعملوهاش بالدجاج. دونك قليت معاها زاد هذايا البدنجان هذاك اللي يتحط يطيب مع الصوص في الاخر، وقليت معاها كعبات بدنجان كفنتهم كما تشوفوا هكا. كان عجبتكم الرسالة اليوم اشتركوا في القناة وحطوا جيم وفعلوا الجرس باش يجيكم كل جديد. وتوا ندخلوا ونشوفوا اللوازم ونشوفوا طريقة التحضير. اللازم نتاع مرقتنا مرقة البدنجان ولا مدرب البدنجان. نستحقوا اللحم، انا خذيت اللحم بقري، هذايا 4 طريفات لحم بقري هبرة نتاع 350 جرام هكاكا. عندي كيلة الزيت متاعي هذاك ما يقارب 10 سنتيلتر، انا ديما عندي نطيب زيت الزيتونة. نستحق زاده كيف كيف 50 جرام حمص منفخ، هذايا منفخه قبل بليله الحمص. نستحق زاده مغرفتين كبار خل، هذايا خل التفاح، مغرفتين كبار في الاخر باش نحطهم خل. نستحق زاده البصله اللي باش نقلي فيها، هذا انا ما لقيتش البصل الاخر الابيض، خذيت زوز بصل الاخضر كما تشوفوا. نستحق كعبتين طماطم فرشكه، قرنين فلفل، ولي زوبرجين بيان سور. هذا البدنجان خذيت 3 كعيبات بدنجان كما تشوفوهم. نستحق زاده المرقتي لفاح، اللفاح عندي مغرفه صغيره ملح، شطر مغرفه فلفل اكحل، شطر مغرفه كركم، مغرفه تابل وكرويه، مغرفه صغيره بابريكا، مغرفه هريسه، هذوما الكل مغارف نتاع قهوه مغارف صغار. عندي مغرفه نتاع ماكله طماطم معجونه، طماطم الحكه، طماط كونسونطري. عندي 3 سنينات ثوم، المدربل يجيب الثوم، هذوكم 3 سنينات ثوم. باش نستحق زاده من بعد شويه للبدنجان باش نملحو، باش نستحق الملح الاحرش، وباش نستحق زاده باش نكفن كعيبات، خاطر انا شويه نعملهم مقليين هكاكا سامبل باش نسقطهم في المرقه، وشويه نعملهم مكفنين في العظم والفارينه وشويه حليب. باش نستحق من بعد كعب عظم، غرفتين فارينه وشويه حليب. نبداو توا بسم الله. توا شعلت النار على الطنجره، حطيت كما تشوفوا الحمص يطيب في الماء، ديما نطيبه في الماء نسبقه شويه هو يطيب شويه وانا نحطه في المرقه. كي تبدا المرقه بالبقري ينجم يطيب معاها من بعد. قصيت كيف كيف كعبتين طماطم الفرشكه، وتوا باش نبداو بسم الله. حط زيت زيتونه بسم الله. طنجره قلت لكم حطيتها تسخن، هو يسخن شويه وانا باش نقص البصل. قص توا البصل بسم الله. النار ما نحطهاش قويه ياسر، نحطها متوسطه ولا ضعيفه. هو كيكه يتقلى شويه. توا باش نحط طريفات اللحم الهبره نتاعي. قلت لكم لحم بقري هكاكا نتاع 350 جرام. عندي 4 طريفات اللحم باش نفوحهم لفاح اللي يقبل التقليه. ملح غرفه صغيره، كركم شطر غرفه صغيره، فلفل اكحل شطر غرفه صغيره، ثلاثة سنون الثوم باش نحطهم ديريكتومون، نعصرهم ديريكتومون، نحطهم هكا. نحط الثوم الكل، حرك توا طنجرة نقلي، حرك طنجرة باش اللحم ياخو وجه كما تشوفوا. نقعد هكاكا 5 دقايق درج وانا نقلي فيه هكاكا اللحم مع البصل نتاعو مع الشطحات، مش برشا، 5 دقايق.
عنده هكاكا 3 دقائق يتقلل اللحم باش نحط الطماطم الفرشكه وتوا نحط طماطم المعجونه، طماطم الحكه. هذه مغرفه باهيه، مغرفه نتاع ماكله طماطم معجونه. ونحط مغرفه صغيره نتاع الهريسه، مغرفه صغيره نتاع البابريكا فلفل الزينه. اللي ما عندوش هريسه عربي ينجم يطيب كان بالفلفل الزينه، يعمل مغرفتين صغار. الزال توا كان التابل والكرويه، مادام الطماطم سايبت ماها نجم نحطو التابل والكرويه ما يتحرقش توا. هذا هو التابل والكرويه، مغرفه صغيره كيف كيف. خليها هكاكا دقيقتين 3 تتقلى ونزيدها شويه ماء. ليزوبيرجين الباذنجان مش باش نقصو توا، في شطر التياب خاطر اللحم بقري، شطر التياب هكاكا نتاع اللحم. نولي انا نحضر الباذنجان ونقليه. توا مازال بكري عليه هيك حال. خليها دقيقتين 3 وبعد نزيدها الماء. دقيقتين توا عندها. شوفوا تقليت الطماطم، باش نزيدها شويه ماء، ماركه كاس ماء، كاس صغير تاع 200 مليلتر. ديما انا نسقي من الماء اللي بالكاسرونه بحذاه هذايا تاع الحمص، مقدار كاس نتاع 200 مليلتر. كما نشوفوا نسقيو بالماء السخون. pour ne pas arrêter la cuisson فيسع خليها هكاكا ومن بعد باش نمرق. خليها دريج هكا، نغطيها توا. ديما انا النار هاديه، ما نحطش نار قويه. خليها دريج ومن بعد نمرق. كما تشوفوا بعد ابوبخي 4 دقائق حتى من الزيت خرج، قرت زيتها ديجا هيكا، معناها التقليه نتاعنا مريقله. توا باش نمرقها، باش نغم اللحم، باش نخليه يطيب، خاطر اللحم بقري تحب له باش يطيب. نجم توا راهو نحط معاها الحمص، ما فما حتى مشكله، خاطر اللحم البقري ياخو برشا باش يطيب. هاكا غميته، غميت اللحم. ما تحطوش برشا ماء، كي ينقص الماء زيدوا، اما من الاول مش معناها تخليوها تتزرزق تزرزيق بالماء. غموا اللحم وخليوه نص ساعه، متغفلوش عليه في التحريك، نص ساعه ونرجعوا له. رجعت بعد نص ساعه نتفقد الطنجره. ديما حركوا، راهو كل ربع ساعه حركوا. هي فيها الماء ما شاء الله، ما كل مره حركوا باش نتفقد توا اللحم يتقرص شويه. هو راهو البقري يحط من ساعه حتى لساعه ونص باش يطيب. دونك نزيد انا الماء توا في المرحله هذه باش نحط الحمص مع الماء هكا. هاو ما عادش باش نزيد بكل. هكا جي غيطابلي لو نيفو دو. نسكر الغاز اللي من غادي ونخليها نتفقدها هكاكا كل ربع ساعه. توا باش نمشي نحضر ليزوبيرجين الباذنجان نتاعي. هذوما كعبات الباذنجان نتاعنا، غسلتهم بالقدا 3 كعيبات عندي باش نقصهم، باش نحيلهم الطرابش نتاعهم هذوكم وباش نقصهم. وهذايا باش نملحهم بالملح الاحرش، هذايا الملح الاحرش مش الملح الرطب. نحيلو توا الطربوشه نتاعو هذايا
كيف هكا كملهم 3. نحي البارتي هذيا تاع الطربوشه الاولانيه هذيك، ومن بعد نقص لاهي جويده لاهي خشينه هكا، نتاع كي تعمل هكا صبعك تجي قد الصباع. كمل نقصها. توا باش نملحهم بالملح الاحرش، خليهم شويه في الملح ربيع ساعه ومن بعد ننفضهم. وباش نقلي شطر نقليهم في الزيت هكاكا، وشطر باش نكفنهم. كيف هكا ملحتهم نخليهم توا يرتاحوا، ومن بعد باش نعمل الخليط اللي باش نقلي بيه شطر الكميه. عندي كعب عظم وعندي حليب، هذايا 200 مليلتر. تو نشوف من بعد انا والفارينه تشرب ولا لا. وعندي الفارينه باش ناخذ مغرفتين نتاع ماكله فارينه. مغرفتين الفارينه، بسم الله. هذوك مغرفتين فارينه. حط كعبة العظم، حط شوية ملح، شوية فلفل أكحل، نخلط شوية ونبدأ نزيد في الحليب. حتى تولي عنا بات كيما البات تشبه للبات متاع الكريب، أعقد شوية. هذه هي الكونسيستانس. استعملت الحليب ابوبخي 100 مليلتر 10 سنتيلتر. هذايا الكاس نتاع 200 مليلتر، استعملت شطرة هكا. نوريكم هذه هي الكونسيستانس نتاع البات هذه اللي باش نكفنوا بها شطر الكميه نتاع الباذنجان تاع لي زوبرجين. هكا تجي، خليوها على الشيره حتى قريب تطيب المرقه نتاعنا. باش نبداو نقليو قبل هكاكا بربيع ساعه ملي باش تطيب مريقتنا، معناها يتقرص اللحم، نوليو نقليو على رواحنا لي زوبرجين الباذنجان. بعد نص ساعه باش نتفقد اللحم ونتفقد المرقه. كان نشحت برشا باش نولي نزيد شويه ماء. كان نشحت برشا معناها واللحم مازال ما طابش. حتى اللحم بقري لا قريب يطيب اللحم كما تشوفوا. هاكا نتاع ربع ساعه 4 دراج ماكسيموم يكون طايب. هاو باش نبدا نقلي في لي زوبرجين في الباذنجان. باش نزيدها كمان شويه ماء يغلي نتاع شطايه نتاع 100 مليلتر هكاكا، شطر الكاس هذاك نتاع 200 مليلتر، ونخليها تطيب سله سله مادام انا قليت لي زوبرجين. حطيت الزيت يسخن كما شفتوا، وتو باش ننفض داك الباذنجان من الملح. ننفضوا بالقدام الملح هكاكا كما شفتوا بالملح الاحرش، ما تكحالش الكعبه، تاخذ غرضها من الملح ما تكحالش، وزيد ما تشربش برشا زيت، معناها تبداش مرنخه بعد كي نقليوها مرنخه بالزيت. اما يلزم ننفضوا لها الملح الزايد الكل. الزيت سخن باش نبدا نقلي. انا باش نقسمهم كما قلت لكم، نعمل الشطر هذوما هما نفضت لهم الملح نشفتهم باش نعمل الشطر مقلي هكاكا، وشطر نكفنوا بالبات اللي وريتها لكم. دونك نبدا نقلي بسم الله. مازال محماش الزيت بالكدا هكا سخن. نولي نحط الاخرين هذوما اللي باش نرميهم في المرقه باش نقليهم سامبلومون هكاكا، والاخرين باش نكفنهم. احنا نعملوا هكا معناها شويه نحطوه في المرقه والاخر ناكلوه هكاكا بنين ياسر يجي.
كي تحمار الكعبة من اللوطة نوليو نقلبوها. حضرت صحن فيه البابيي ابسوربون هذايا لي سويتو باش نحط عليه لي زوبرجين المقليين. الطريقة اللي وريتها لكم نتاع التمليح ريتو الباذنجان يقعد ابيض لونه كيما شفتوه ما يحمارش. دونك توا باش نقلبو باش نشوفو حمارش. لوطخ كوتي صايي باش نقلبهم. شوف توا كان حمار ومن اللوطة باش نخرجهم. صار توا باش نخرجهم. سقطرهم بالكدا ونحطهم على البابيي سويتو. هما باش نحطهم في المرق. توا نوطي في الغاز بالكداش ما تحرقش الزيت باش نوريكم كيفاش نحط الاخرين. دونك هذه هي الكعبة مثال نحطها في الباط هذيا نتاع الفريتور. نهزها هكا نسقطرها بالكدا نحطها في الزيت. كمل. توا نشوفها كان حمارت من البارتي الاخرى نقلب هكا حمارت. دونك نقلب نقلبهم حتى يحمروا الشيره الاخرى ونخرجهم. شوف توا كان حمارت هايكا اللوطه. دونك باش نخرجهم هذوما نحطهم كيف على البابيي سويتو. سقطر بالكدا. كمية الباذنجان متاعي هذوما اللي قليتهم باش نحطهم في المرقة. قليتهم نورمال وهذوما اللي عملتهم بالفرينة والعظم والحليب. دونك توا باش نمشي للمرقة متاعي صايي راهو اللحم طاب باش نتفقدها ونحط الفلفل ونكملو. توا باش نتفقدوا اللحم متاعنا نشوفوه. دونك نعمل هكا تبارك الله ما شاء الله طاب بالكدا في حقه. دونك توا باش نحط الفلفل ولي زوبرجين. دونك عندي قرون الفلفل كالعاده نشق ونطل عليهم بالكدا. كان نضيفها نحطها كيف نشق. 5 دقائق هو الفلفل ياخذ هو ولي زوبرجين. دونك هذا الفلفل. توا باش نحط الباذنجان متاعي ياخذ غلو مع الفلفل. بسم الله. خليو الغاز نار هاديه باش يقرز زيتو. درج هكاكا. وتوا عندي المغرفه ولا مغرفتين كيما تحبوا نتاع الخل. دونك ناخذ مغرفه خل هكا تتحط في الاخر هكا. هذه الثانيه مش برشا راهو مغرفه مش مليانه. خليها درج ونرجع لها. ما نسكرش كومبليتمون الوحده الخطا. رجعت بعد 5 دقائق مرقتنا طابت خاطر تاخذ غلو بركه. راهو الباذنجان ياخذ غلو بركه. دونك هذه هي مرقتنا. باش نطلع الصحن توا كيف ما شفتوا قرت زيتها. باش نطلع الصحن هذاك اللحم.
هو الصحن، مازال عندنا الاخر المقلي الاخر المبطن. هذه اكلتنا لليوم، مدار بالباذنجان ولا مرقه باذنجان. هذه البرقه فيها كعبه باذنجان يمكن طيبتها معاهم، وهذوما كعبتين قليتهم كيما هكا، كفنتهم بالبات نتاع الفريتور، بنان ياسر هكا، بنان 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 على الاخر، معناها كي تنوعوا خير. دونك كان عجبكم الأكلة هذه جربوها، وإلى اللقاء في أكلة أخرى. بسلامة.